شايفين زيت كمان السيارة مفتوح. هذا الزيت اللي شميناه حق الرام 6 لتر، ما مسوي زي اللكسس 7 لتر 8 لتر. هذا فلتر شريته من وكالة، كتبت في هذا قطع غيار زوج وطلع لي محل هذا ورحته واسعارهم جدا جميلة. خلنا نعطيكم كل ستارت، يمكن من يوم العيد ما شغلنا السيارة. شباب اذكر الله، خلينا نعطيك كل ستارت. طبعا السوكت اكزوست يلا الحين بنروح نشوف المحل هذا يغير زيت نفس اللي غيرت فيه اللكسس، بس هالمرة بقول له جاي بالزيت فشوف اذا يغيره ولا ما. هذا ما يغير الزيت عشان اروح محل ثاني. يب يلا قاعد اعبي بنزين وهنا قالوا لي يغيرون الزيت هذا الزيت الوحيد. هذا 140 تقريبا، نبي احمر لسه كثير. والله ما ادري كم بيطلع الحين البنزين، الله يستر. هو كان يعني تحت الربع، الحين باقي اكثر من ربع، فما ادري كم بيطلع. والله غالي البنزين. هنرجع على الهوندا شكله 80 لتر 180 والله غالي غالي جدا جدا جدا. انا اقول وقف على 200 ما اتوقع فوق 200 الصراحة يعني. 200 190 200 202 203 204 باقي شوي يعني، يمكن 220 219 كذا. مكتوب يمشي 700 كيلو بس ما اتوقع 217 700 كيلو 702. هذه ارقام مو صحيحة لأن تانك السيارة هذا مرة كبير عشان كذا. يلا بروح ادخل السيارة هناك، بدفع لهم وادخل السيارة ونريب زيت. زيت محروق يعتبر. اللي هم يغيرون، هم حاطين 7 لتر زيت، فما أعرف إذا هو 6 بالضبط أو 7 ويمكن 6 وشوي. بوريكم كم يبقى من يعني 6 وشي، عرفتوا؟ فنشوف الحين. بس أسكر السرة وأحط فلتر الزيت. والله بالملي موقفين السيارة هذه قبل نطلعها مع المرايا هذه. نشوف عشان أنا جاي أدخل السيارة وعم بس قاعد يهرن، أحس إني بصقع بسيارته الجديدة. والله صار له ساعة حاط يده على الهرم، يعني مستغني عن الرام حقه بسيارتك يعني. والله ما أدري ايش اقول فيها.
المشكلة قاعد يهرن صار له ساعة في المرايا، سيارته ما تبين يعني مرة قريبة منه. ليش قاعد يهرن؟ ما أعرف. ايش في؟ سامية. جو برا نار يعني، ما فيش حر في المنطقة لأن عشان جنب الكورنيش، دخلنا في التكييف وهذه السيارة شغلنا عليها. درجة الحرارة يعني مو عالية مرة، بس عالية يعني 38 خبر. هذا يعتبر اوكي يعني. الصباح 32 33 زي الجديد. زي داخل هو الفلتر. مسحت على هذا عشان تعرفون ما يلصق. ضبطت قلت عبي زيت داخل الفلتر، قال لي هذا قديم وكذا، لكن اعرف انه افضل. يدي كلها زيت موضوع. هذا الماكينة مغبرة. المساحة هذه كلها شغل السيارة. كذا تكون السيارة مطفية. ايوه تحطون في الرام بوزيشن وتعلقون على اوكي بس. شيء عليه.
feel, صح؟ Yeah. So it's okay or need more? Perfect. Just here is safe already, safe. Yeah. Once it's here cross, no problem. زيت ممتاز. Written here, safe. See? Yeah. Yeah. Once the oil reach here, في زي ما تقول حفرتين أو نقطتين كذا في سيف. شوفوا هذه النقطتين هنا السيف. بضيف شوي لأن عشان نكون في نص السيف تقريبا. we make half. يعني زدناه شوي صار 6 لتر ونص تقريبا. It's 6 liters and a half صح؟ 6 لتر ونص عرفتوا؟ ليكم يكون 6 لتر بس نص أحسن. يعني كيس هنلبس وأحطه ورانا ناخذه بعدين. كلها زيت. خلاص هنا خلصنا. نسكر كل شيء، نتأكد كل شيء تمام. هذا مشدود. بس ندفع ناخذ الفاتورة ونمشي. الحمد لله غيرنا الزيت. بس اربط الحزام. اعطونا هذا الفيول اللي جاء. اعطونا كلينكس واعطونا السكر، قلت له ما بلزقه. هذا قديم حق موبار بشيله. عرفتوا اهم شيء تاخذون فاتوره معاكم عشان لا قدر الله صار اي شيء ان شاء الله يعني يتحملون المسؤوليه. فيب هذا مقطعنا كان عن تغيير زيت الوحش. هذا نسميه وحش. هو وحش يعني امريكي ودوج 8 سلندر وحش، ويمكن نعدله بالمستقبل ما تدرون، يصير وحش يعني. بنهي المقطع، ما نبغى نطول عليكم اكثر من كذا. مقاطع الجايه يمكن تكون عن السيارة هذه، دوسات، يمكن شيء غيرنا الزيت الحين. وهنا وصلنا المقطع. لا تنسونا من اللايك والشير والسبسكرايب، ونشوفكم في المقطع القادم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جديد ها؟ يلا.